فيلمنا النهاردة بيبدأ بعربية بتجري بسرعة كبيرة، وبيبان كمان ان الشخص اللي بيسوقها موهوب جدا في السواقة. وبعد شوية العربية دي بتوصل لمدرسة الأشرار السرية، ووقتها جرو بينزل منها وبنعرف انه جاي عشان يحضر حفلة معينة. وفي الوقت ده بتوصل عربية تانية صغيرة وبينزل منها 3 من المينيونز، وهنا جرو بيفكرهم انهم لازم يقبضوا على الشرير اللي اسمه ماكسيم، وده لانه اكتر شخص مطلوب لمنظمة مكافحة الأشرار. فبيتمكروا المينيونز على انهم حراس جرو، وبعد كده بيدخلوا كلهم للحفلة بتاعت مدرسة الأشرار. وهناك جرو بيروح لزميله الشرير اللي اسمه ماكسيم، واللي بيفضل يتريق على جرو بيقوله انه شخص فاشل وبيخلي كل الموجودين يضحكوا عليه. وهنا بنشوفه وهو بيعرفه على صديقته فالنتينا، ووقتها بنعرف انها كانت زميلتهم هما الاتنين في مدرسة الأشرار. ووقتها ماكسيم بيسأل جرو عن أحلامه الشريرة اللي كان نفسه يحققها وهو صغير، فبيقول له جرو انه أخيرا قدر يسرق القمر. فبيستغرب ماكسيم من كلام جرو وبيفضل يتريق عليه لأن القمر لسه موجود في مكانه. وهنا مديرة المدرسة بتبدأ ترحب بالدفعة بتاعت جرو وماكسيم، وبتفكرهم انهم هنا النهاردة عشان يسلموا واحد فيهم جايزة اخطر شخص شرير في العالم. والمفاجأة ان الفايز بيكون هو ماكسيم، وهنا بيطلع على المسرح عشان يستلم الجايزة وبيكون فرحان جدا. وبنشوف كل الموجودين وهم بيرحبوا بيه ما عدا جرو اللي بيبان عليه انه متضايق جدا. وبنشوف ماكسيم وهو بيشكر زمايله وبيشكر إدارة المدرسة على الجايزة اللي اخدها، وبيعرفهم انه بيخطط لحاجة شريرة هيقدر بيها انه يسيطر على كوكب الارض كله. وفجأة ماكسيم بيقطع الهدوم اللي لابسها وبيفاجئ كل الموجودين انه حول نفسه لصرصار، وده لان الصراصير عندها قوة تحمل عالية جدا. فبيصطدم جرو هو والمنيوز من اللي هما شايفينه، وبنشوف ماكسيم وهو بيتحدى جرو وبيتريق عليه. فبيفاجئوا جرو بيقوله ان هو عميل في منظمة مكافحة الاشرار، وبيبدأ انه يهاجمه بالسلاح بتاعه. بس ماكسيم ما بيتأثرش لانه بقى قوي جدا، وبينقض على جرو بيهاجمه، بس جرو بيقدر انه يتفادى كل هجماته وبيضرب طلقات اكتر عليه، بس برضه ما بيتأثرش بيها. ووقتها بنشوف عملاء مكافحة الأشرار بيدخلوا وبيحاصروا ماكسيم، وبيقدر انه يهاجمهم ويضربهم كلهم. فبيستغل جرو فرصة انشغال ماكسيم وبيقيده بالشبكة، فبيتجمعوا عملاء المنظمة وبيمسكوه. فبيتعصب ماكسيم وبيضربهم وبيهرب منهم، بس عملاء المنظمة بيهاجموه بالصواعق الكهربائية وبيقبضوا عليه. وقبل ماكسيم ما يمشي بيقول لجرو ان منظمة العملاء مش هتحميه دايما، وانه هيرجع عشان ينال منه حتى لو كان اخر يوم في حياته. والأول مرة جرو بيحس انه خايف وبيتفاجئ ان الجايزة اتكسرت. وبعدها بيرجع جرو للبيت وبيقابل زوجته لوسي وكمان بناته الصغيرين اللي بيرحبوا بيه. وبنشوف جرو هو فرحان جدا لما بيشوف ابنه الصغير جونيور وبيبدأ يلعب معاه، بس جونيور بيتشقى وبيكب عليه العصير. وفجأة بيجي رئيس منظمة مكافحة الأشرار وبيقول لجرو وزوجته انهم في خطر، وبيوريهم فيديو لماكسيم وهو بيهدد جرو بيقول له انه عارف مكان بيته وانه هيهرب من السجن ويجي عشان يدمر حياته. فبتخاف لوسي لما بتسمع الكلام ده، فبيطمنها جرو بيقول لها انه ماكسيم مستحيل يهرب من السجن. فبيرد عليه رئيس المنظمة وبيقول له ان هو فعلا هرب من السجن امبارح، وبيفهموا بناتهم ايدس واجنس ومارجو انهم مضطرين ينقلوا لبيت جديد. وبيخرجوا كلهم من البيت وبيمشوا، وهم في الطريق رئيس المنظمة بيأكد عليهم انه ما ينفعش اي حد يعرف مكان بيتهم الجديد، وده لحد ما يقبضوا على ماكسيم. وبيقول له ان هو هيهتم بباقي المنيوز وهياخدهم معاه للمنظمة. وهنا بنروح للأتوبيس اللي معظم المنيوز موجودين فيه، وبنشوفهم وهم بيلعبوا وفرحانين جدا. وبعد كده بينزلوا من الأتوبيس وبيدخلوا مقر منظمة مكافحة الأشرار. ووقتها بيكون جرو وعيلته وصلوا للمدينة الجديدة، وهناك بيكونوا معجبين جدا بشكلها الجميل، بس بعدها بيتصدموا لما بيشوفوا البيت اللي هيعيشوا فيه لأنه بيكون حجمه صغير جدا. وهنا بنلاحظ ان في بنت من جيرانهم مراقباهم من بعيد. ولما بيدخل جرو ولوسي للبيت بيكونوا متضايقين جدا، واجنس والمنيوز بيكونوا عكس كده لانهم بيكونوا منبهرين جدا بماكينة بيع الحلوى الموجودة فيه. ووقتها رئيس المنظمة بيأكد عليهم ان ما ينفعش اي حد يعرف هويتهم الحقيقية، وانهم لازم يختلطوا مع المجتمع ويعيشوا زي الناس العاديين. وبيقول لوسي انها هتكون مصففة شعر، وبيقول لجرو ان هو هيكون بائع لألواح الطاقة الشمسية. وبيحذر جرو تاني وبيقول له انه لو حد عرف هويته الحقيقية حياته واسرته هيكونوا في خطر. وبيقول لهم ان هو هيحاول يقبض على ماكسيم في اسرع وقت ممكن، وبيودعهم وبيمشي. وهنا لوسي بتلاحظ ان جرو متضايق، فبتنصحه انه لازم يستغل الفرصة دي، زي انه مثلا يقضي وقت اكتر مع ابنه جونيور. فبيقتنع بكلامها وبيلعب معاه، بس جونيور بيمسكه من وشه وبيضربه. وبعدها بنشوف صرصار صغير بيجري بسرعة وبينط في المجاري، وبيوصل للحفلة اللي ماكسيم وفالنتينا بيكونوا عاملينها للصراصير. ووقتها بيبدأ ماكسيم يشكرهم لانهم هم اللي هربوه من السجن، وبيقول لهم انه لازم ينتقم من جرو ويخطف ابنه الصغير. وبيقول لهم كمان انه لازم يعرف مكان بيته الجديد في اسرع وقت. وهنا بنشوف جرو ولوسي وهم بيحضروا للبنات الفطار، وبنلاحظ ان اجنس متضايقة جدا وبتقول لوالدها انه ما ينفعش يقول لحد على اسمها المزيف لانها كده هتكون بتكذب. فبيحاول جرو انه يقنعها بس ما بتقتنعش. وبعدها لوسي بتقول
جرو انها هتاخد ايديث واجنس لتمارين الكاراتيه، وبتطلب منه انه يوصل مارجو للمدرسة ويهتم بجونيور، فبياخده وبيخلي المنيوز يركبوه في العربية. وقبل ما جرو يركب بيشوف جارو وبيروح يسلم عليه وبيعرفه بنفسه، بس جارو ما بيكونش مهتم وبيبان عليه انه شخص متكبر جدا. ووقتها بتيجي بنته واسمها بوبي وما بتديش لمارجو وجرو اي اهتمام، وبتركب مع والدها العربية وبيمشوا. وبعد كده جرو بياخد مارجو وبيوصلها للمدرسة وبيتمنى لها يوم سعيد. وبيتصدم جرو لما بيشوف بوبي وهي بتبصله بصة شريرة جدا، فبيخاف منها وبيمشي بالعربية. وبعدها بنشوف المنيوز وهم موجودين في مكافحة منظمة الأشرار، وهم بيلعبوا في كل حاجة بتيجي قدامهم. ووقتها بيجي رئيس المنظمة وبيجمعهم كلهم وبيفهمهم انهم هنا عشان يقبضوا على ماكسيم الشرير، وبيقول لهم انه عايز متطوعين منهم يكونوا اذكياء وشجعان واقوياء. وبنلاقي ان محدش منهم بيكون عايز يتطوع، فكلهم بيرجعوا لورا وبيورطوا 5 منهم وبيفضلوا يتريقوا عليهم. ووقتها رئيس المنظمة بيفهمهم انهم دلوقتي شغالين على تطوير عملاء خارقين، وبياخد ال5 وبيفرجهم على كبسولات معينة وبعد كده بيدخلهم جواها وبيبدأ يشغل التجربة. ومجرد ما تنتهي بيكون كل واحد من المنيوز من ال5 دول عندهم قوة خارقة عن التاني، زي اللي بيقدر يطير واللي بيقدر يدمر اي حاجة واللي بيكون قوي جدا واللي بيخرج ليزر من عينه وكمان المطاطي. وهنا بنشوف ايديث واجنس وهم في الكاراتيه عشان يتعلموا ازاي يقدروا يدافعوا عن نفسهم، فبتودعهم مامتهم وبتتمنى لهم يوم سعيد وبتسيبهم وبتمشي. وهنا اجنس وهي في صالة الكاراتيه وبيروح لها المدرب وبيطلب منها تعرفه عن نفسها، بس اجنس بترفض تقوله على اسمها لانها ما بتكونش عايزة تكذب، فبيتعصب المدرب جدا وبيأمرها انها تروح لركن العقاب. وبعد كده بنشوف لوسي وهي بتشتغل في كوافير لتصفيف الشعر، وبتدخل اول زبونة ليها وبتوريها تسريحة معينة وبتطلب منها انها تعمل لها زيها. فبتبدأ لوسي انها تحضر الصبغة وبتتفاجئ انها حطت صبغة اكتر من اللازم، وده بيخلي شعرها ينهار ويبدأ يقع بالكامل، وبالغلط بتعمل مشكلة في الكهرباء فبتتسبب في حريق. فبتستغل لوسي الفرصة وبتهرب من المكان. وبعدها بنشوف ماكسيم وهو بيفرج فالنتينا اخر اختراعاته، واللي بيكون عبارة عن سلاح بيحول اي شخص لصرصار وبيكون تابع ليه، وبيقول لها انه هيخطف جونيور ابن جرو هيحوله لصرصار، وبيوريها الصرصار الآلي اللي هيستخدمه في البحث عن جرو. وفجأة بيخرج الآلي من الارض وبيبدأ يدمر الشارع، وبتكون فالنتينا هي اللي بتتحكم فيه وبينطلقوا بيه بسرعة كبيرة جدا. وبيخرج جرو بالليل عشان يرمي القمامة، ولما بيرجع للبيت بيتفاجئ ببوبي في الجنينة، ووقتها بتوريله صورته وبتقوله انها عارفة الحقيقة وهي انه كان شرير قبل ما ينضم لمنظمة مكافحة الاشرار، وبتقوله انها ممكن تقول للعالم كله على مكانه بس مش هتعمل كده لانها محتاجة مساعدته. وبتقوله انها مستنياه بكرة في بيت الشجرة، وبتسيبه وبتمشي. وبيتصدم جرو جدا من اللي بيحصل. وبنروح بعدها للمنيوز اللي بينبهر باصدقاء المنيوز الخارقين، وكعادتهم بيستخدموا المنيوز قوتهم بطريقة عشوائية وبيتسببوا في مشاكل اكتر من انهم يساعدوا بعض. ووقتها بيجي رئيس المنظمة وبيقول لهم ان جه الوقت عشان يظهروا للعالم، فبيفرح المنيوز جدا وبينطلقوا. وبنروح بعدها لجرو ولوسي وهما بيتعرفوا على زوجة جارهم، وبيظهر عليها انها مبسوطة بيهم جدا، وبتطلب من جرو ولوسي انه يجي معاهم بكرة للنادي، وبتقول له انه جوزها هيحتاج شخص رابع في مباراة التنس، وبيتفقوا انهم يتقابلوا بكرة وبيروحوا للنادي مع بعض. وهنا بنشوف الصرصار الآلي بتاع ماكسيم وهو طاير في السماء، وبنشوف جواه ماكسيم وهو متعصب جدا لانه ما بيكونش عارف يوصل لمكان جرو، وبيقول لفالنتينا انه بيكره جرو من ايام ما كانوا لسه صغيرين، وبيحكي لها انه يوم عرض المواهب في مدرسة الاشرار كان بيحضر اغنية وعرض معين، بس اتصدم وقتها لما لقى جرو غنى نفس الاغنية دي وانها عجبت كل الموجودين وبسببه ما قدمش العرض بتاعه. وفجأة بيشتغل انذار الصرصار الآلي، وده بسبب ان الوقود بيكون قرب يخلص منه، فبيضطروا انهم ينزلوا لمحطة الوقود وبيهبطوا للمحطة. وهناك بيبان على ماكسيم انه متعصب جدا، وبيروح لصاحب المتجر وبيطلب منه انه يحط وقود للآلي، بس صاحب المتجر ما بيكونش مهتم بكلامه، فبيفقد ماكسيم اعصابه وبيهدد صاحب المتجر وبيخوفه، وبيستخدم السلاح وبيحوله لصرصار وبيطلب منه انه يمون الآلي. وبعدها بنشوف لوسي وهي بتتسوق مع بناتها وبتتفاجئ لما بتشوف الزبونة اللي بوظت لها شعرها، وبتروح تستخبى بسرعة، ولسوء حظها الزبونة بتاخد بالها منها، فبتخاف لوسي وبتجري بسرعة عشان تهرب منها، بس الزبونة بتفضل تجري وراها بسرعة اكتر. وقتها لوسي بتفضل ترمي اي حاجة في طريقها عليها، وبعد مطاردة طويلة بتقدر لوسي انها تحبس الزبونة في التلاجة، ووقتها بتقدر لوسي تخرج من المكان وبتركب العربية بسرعة هي وبناتها. وبعد كده جرو بياخد جونيور وبيروحوا لبيت الشجرة بتاع بوبي، وهناك بتقوله بوبي انها عايزة تكون شريرة عشان كده هي محتاجة مساعدته في انهم يسرقوا حاجة مهمة، وبتفكروا ان هو سرق تاج الملكة إليزابيث وهو صغير وكمان حاجات تانية مهمة، وبتفرجوا على مجسم لمدرسة الاشرار، وبتفهموا انها عاوزة تسرق الحيوان الاليف بتاع مديرة المدرسة، وبتقوله ان الحيوان ده اسمه ليني وان عملية السرقة دي هتكون حاجة مهمة جدا في ملفها الاجرامي، فبيعرفها
بيشوفها جرو ان دي عملية سرقة خطيرة جدا، لان لاني حيوان مفترس وان محدش هيقدر يسيطر عليه. بس بوبي بتفكره انها ممكن تكشف حياته قدام العالم كله، فبيضطر جرو انه يوافق يساعدها. وبنشوفهم راكبين المنطاد عشان ينفذوا خطتهم، وهنا بنشوف المينيونز الخارقين وهم فوق مبنى مستنيين اي مشكلة تحصل عشان يتدخلوا. وفجأة بيسمعوا صوت حد بيطلب المساعدة، فبينطلق بسرعة المينيونز القوي وبيحاول انه يوقف الحرامي، بس وقتها بيضرب صاحب الشنطة بالغلط. وبعدها بنشوف عامل تنظيف الازاز وهو بيطلب المساعدة قبل ما يقع على الارض، فبينطلق المينيونز الطائر وبيروح ينضف له الازاز وبيسيبه وبيمشي. وهنا بينطلق المينيونز اللي بيخرج الليزر من عينه وبيروح ينقذ القطة المتعلق فوق الشجرة وبيرجعه لصاحبته، فبتفرح جدا وبتشكره. فبيفرح المينيونز جدا وبيفقد السيطرة وبيخرج ليزر من عينه وبيدمر كل حاجة قدامه. وبعدها بنشوف قطر بيجري بسرعة كبيرة وما بيكونش فيه حد قادر يوقفه، فبيتدخل المينيونز المطاطي وبيحاول يوقفه، بس للأسف بيرجعه لورا بسرعة كبيرة فبيدمر القطر بالكامل. وبنشوف قنبلة على وشك الانفجار، فبينطلق المينيونز القوي وبياكلها عشان يمنع الانفجار، بس ده بيخليه يدمر كل حاجة حواليه. وبسبب كل اللي حصل الناس كلها بتكره المينيونز الخارقين وبيفضلوا يجروا وراهم وبيطاردوهم، فبيجروا كلهم يركبوا في عربية رئيس المنظمة وبيهرب بيهم من المكان، وبيقول لهم في العربية ان التجربة فشلت وانهم لازم يتقاعدوا. وهنا بنشوف جرو بوبي وهم بيوصلوا لمدرسة الاشرار، وهنا بوبي بتنبهر جدا لما بتشوفها وبيوقفوا المنطاد وبيبدأ المينيونز يجهز شنطة الادوات. ووقتها جرو بيعرفهم ان الشنطة التانية موجود فيها حاجات جونيور. واول ما بينزل جرو بوبي على سطح المدرسة بيتفاجئ بان الشنطة اللي معاه موجود فيها حاجات جونيور، ووقتها بيتعصب جرو لما بيلاقي المينيونز نزلوا هم كمان ومعاهم جونيور، وبيكتشفوا انهم سابوا الشنطة اللي فيها الادوات في المنطاد، بس المنطاد بيطير فوق في السما، فبيتعصب جرو جدا وبيفقد اعصابه. بس جرو بيحاول يحل المشكلة وبيستخدم المشبك وبيفتح فتحة في الازاز، وبيكملوا عملية السرقة وبيبدأوا يتسللوا للمدرسة. وقبل ما لعبة جونيور تقع على عامل التنظيف جرو بيمسكها على اخر لحظة، وبعدها بيستخدموا الحفاضات وبيغطوا الكاميرات وبيمشوا كلهم لحد ما بيوصلوا لغرفة المديرة. ووقتها بوبي بتستخدم مشبك الشعر وبتفتح الباب، بس جرو بيمنعهم من الدخول وبيرش البودرة بتاعة جونيور، وفجأة بتظهر اشاعة ليزر بتكون موجودة على الباب، بس جونيور بيكون حجمه صغير وبيقدر يعدي من تحت شعاع الليزر، وبيوصل للمكتب وبيقدر يوقف اشعاع الليزر وبيرجع يشغلها تاني، وبيفضل يشغلها ويوقفها لحد ما بيعدوا كلهم. ووقتها جرو بيحرك ديل تمثال معين، فبينزل القفص اللي ليني محبوس فيه، وبيكون ليني لسه نايم. وهنا بيجهز جرو الحقن المخدرة عشان يديهاله، بس جونيور بيسيبهم وبيروح يفتح القفص، وفجأة ليني بيصحى وبينقض على جرو بيهاجمه، وكمان بيوقع جرو بيخليه ياخد الحقنة مكانه، وبيفضل ليني يهاجم المينيونز وبيدمر المكان كله. ووقتها جرو ما بيبقاش قادر يمشي بشكل طبيعي بسبب الحقنة اللي خدها، وبيفضل ليني يهاجم كل اللي موجودين، وبالغلط بوبي بتدوس على الزرار اللي بيقفل كل الابواب وبيشتغل جرس انذار. ووقتها بتصحى مديرة المدرسة وبتقعد على الكرسي وبتنطلق بسرعة، وكمان الحراس بتتجمع وبيروحوا وراها. واول ما ليني بياخد باله من وجود جونيور بيقرب منه وبينقض عليه، فبيديله جونيور العصير بتاعه وبيهديه وبيتصرف بلطف وبيلعب معاه. ووقتها بينبهر جرو بوبي من اللي بيحصل وبيروحوا يفتحوا الباب عشان يهربوا، بس بيتصدموا لما بيشوفوا مديرة المدرسة وهي بتقرب منهم. ووقتها واحد من المينيونز بيشيل جرو وبيجري بيه، وهنا ليني بيفضل يجري ورا جونيور عشان بيرميله اكل، فبتتعصب مديرة المدرسة وبتدوس على زرار الكرسي، فبتحوله الكرسي عملاق جدا وبتدمر اي حاجة في طريقها. وهنا بنشوف بوبي وهي بتجري وبتقع من على الحافة، فبيروح جرو وبيلحقها على اخر لحظة وبيرمي الكريم بتاع جونيور على وش المديرة وبيعطلها، وبيخرج جرو وكل اللي معاه وبيركبوا عربية اثرية وبتاخدهم العربية وبتطير وبيقدروا يهربوا بيها من المكان. وبعدها بيرجع جرو بوبي على البيت، وهنا بوبي بتشكر جرو على مساعدته ليها، فبيشكرها جرو بيقول لها انه استمتع في رحلته معاها، فبتفرح بوبي وبتقول له انها مش هتكشف هويته وانه ده هيفضل سر ما بينهم، وبتودعه وبتاخد ليني وبتمشي. وبيظهر على جرو انه بيبقى فرحان جدا لان جونيور بيبقى بيحبه اكتر. ووقتها مديرة المدرسة بتكلم ماكسيم وبتقول له انها عرفت مكان جرو لانه سرق ليني، وبتقول له انها كانت مركبة جهاز مراقبة في سلسلة ليني. فبيفرح ماكسيم جدا وبيعرف فالنتينا مكان جرو وبيطلب منها تنطلق باقصى سرعة. وتاني يوم بنشوف جرو ولوسي وهم بيستعدوا عشان يقابلوا جيرانهم في النادي، وبيسيبوا جونيور مع اخواته وبيودعوهم وبيمشوا. وبعدها بتيجي بوبي ومعاها ليني وبتقرر تلعب مع البنات لان اهلهم مع بعض في النادي. وبيوصلوا جرو ولوسي للنادي، وهناك جارتهم بتقابلهم وبترحب بيهم جدا، وبتقول لجرو ان زوجها مستنيه في ملعب التنس. وبيروح جرو لجاره وبيفضل يتريق عليه وبيقول له ان كل واحد فيهم هيكون في فريق مختلف، فبيتوتر جرو بيخاف لانه اول مره يلعب فيها تنس. وقبل ما المباراه تبدا بيدخل واحد من المينيونز وبيعرفهم ان هو اللي هيكون الحكم، وكل مره يحدف فيها جار جرو الكره الحكم بيصفر
وبيديله انذار وبيشتته عن اللعب. وهناك بنشوف البنات وهي بتلعب مع بعض وبيكونوا فرحانين جدا وهم بيلعبوا مع ليني. وفجأة جرس الباب بيرن وبتروح تفتح اجنس وبتتفاجئ بمديرة المدرسة وبتسألها اذا كان والدها موجود، فبتقول لها اجنس انه مش موجود حاليا وان هي ما ينفعش تتكلم مع حد غريب. واول ما بتشوف بوبي مديرة المدرسة بتاخد ليني بسرعة وبتمشي. وبتقرر مديرة المدرسة انها تدخل تستنى جرو لحد ما يجي. ووقتها جرو بتجيله رسالة من مارجو باللي حصل، فبيجري جرو وبياخد لوسي وبيروحوا بسرعة وبيطلب منها انها تتصل بالمنظمة لانهم في خطر. وفعلا لوسي بتبعت رسالة وبتوصل لرئيس المنظمة وبيتصدم اول ما بيعرف وبيطلب تجمع المنيز الخارقين. واول واحد بتوصل له رسالة هو المنيز الطيار واللي بيطير وطيور النورس بتطير وراه، وتاني واحد هو المنيز الليزر واللي بيسيح الجبنة الرومي وبيتزلج بيها، وكمان المنيون القوي اللي بينطلق والنحل بيروح وراه، والمنيون المطاطي اللي بينطلق هو والطيران بتاعته. وهنا بنشوف مديرة المدرسة وهي قاعدة مع البنات وبتقول لهم ان جرو سرق حاجة مهمة منها. وفجأة بيدخل جرو ولوسي للبيت وبتتعصب عليهم مديرة المدرسة وبتطلب منهم يرجعوا لها ليني، وبتستخدم يد من الكرسي الآلي بتاعها وبتمسك جرو وبتضربه. فبتتعصب لوسي وبتنقض عليها وبتهاجمها، بس مديرة المدرسة بتكون اقوى منها فبتمسكها وبتضربها. ووقتها بتتدخل البنات وبيحاولوا يساعدوهم، وكمان جونيور بيتحمس وبيكون عايز ينضم لهم بس بيخرج من البيت بالغلط. ووقتها الآلي بتاع ماكسيم بيوصل وبينزل للمدينة وبيروح هو وفالنتينا البيت جرو، وبيلاحظ ان جونيور موجود بره البيت فبياخده بسرعة وبيهرب بيه. وهنا بنشوف لوسي وهي بتستخدم الاباجورة وبتكهرب مديرة المدرسة وبتعطل الكرسي بتاعها وبتسيطر عليها. ووقتها بيتخضوا كلهم لما بيلاحظوا ان جونيور مش موجود، وبيتصدم جرو لما بيلاقي ان ماكسيم اخده وهرب. وللاسف جرو ما بيلحقهوش، فبتيجي بوبي ومعاها العربية الطائرة وبتروح وراهم بسرعة. واول ما بيقربوا منهم فالنتينا بتخبطها وبتفقدها السيطرة، بس بوبي بتقدر تتحكم في العربية على اخر لحظة وبتقرب من الآلي وبينزل جرو فوقيه، بس جرو بيفقد السيطرة هو كمان وبيكون قرب يقع من عليه، بس بيفضل يشدد فالنتينا وما بتشوفش قدامها فبتخبط في المبنى. ولحسن حظ جرو ما بيحصلهوش اي حاجة. وفجأة بيتصدم جرو لما بيشوف ماكسيم حول جونيور لصرصار زيه، وكمان بيقلده في كل حركاته اللي هو بيعملها. وفجأة بتخرج فالنتينا بالآلي وبتبدأ تطارد جرو وبتهاجمه وبتحاول انها تموته، وعلى اخر لحظة السطح بينهار وبيقع بالآلي فبيتعصب ماكسيم وبيهاجم جرو وبينقض عليه وبيحاول جرو يضربه بس بيفشل. ووقتها بيستخدم ماكسيم خلبه وبيقطع الحديد، وقبل ما جرو يقع هو كمان بيقدر يتعلق في رجل ماكسيم وبيحاول انه يوقفه، فبيضرب ماكسيم ضربة قوية جدا عشان يوقعه من فوق. بس جرو بيحاول انه يمسك في الحديد على اخر لحظة وبيتريق عليه وبيقوله ان هو مش هيشوف ابنه جونيور تاني. وبنشوف جرو هو بيواسي جونيور وبيطمنه، وبيفضل ماكسيم يدوس على ايد جرو عشان يوقعه. على اخر لحظة جونيور بيرجع لطبيعته وبيعض ماكسيم وبيهاجمه وبيبعده عن والده، فبيستغل جرو الفرصة وبينقض على ماكسيم وبيضربه وبيوقعه من فوق الرفعة. فبيفضل ماكسيم يخبط في اي حاجة تقابله لحد ما بينزل للارض. وفجأة بتيجي المانيونز الخارقين ومعاهم التيران والطيور والنحل والجبنة وبيهاجموا ماكسيم وبيعدوا من فوقيه. وبعدها بتوصل لوسي ومعاها البنات وبيطمنوا على جونيور وجرو. وهنا جرو بيبقى فرحان جدا لان جونيور قال بابا لاول مرة، وبياخدوا بعض كلهم وبيرجعوا للبيت القديم. وبيكون هناك الدكتور نافاريو وبيقدر انه يرجع جونيور لشكله الطبيعي. وهنا جرو بيودع لوسي لانه عنده حاجة ضروري ولازم يعملها، وبيروح للسجن وهناك بيقابل ماكسيم بعد ما رجع لشكله الطبيعي وبيقول له انه سرق العرض بتاعه لما كانوا صغيرين. فبيتعصب ماكسيم وبيقول له انه كان متأكد، وبيتحدوا بعض هما الاتنين على مين اللي هيقدم العرض فيهم احسن من التاني. وفعلا بيتعمل حفلة في سجن الاشرار وجرو وماكسيم بيغنوها هما الاتنين وبيقدموا نفس العرض. وبنشوف في الحفلة كل الاشرار اللي جرو هزمهم قبل كده. وفجأة كل المانيوز بيدمروا السجن عشان يحضروا الحفلة. وهنا بوبي بتكون انضمت لمدرسة الاشرار وبتكون فرحانة جدا بالانجاز اللي هي عملته. وبنرجع لجرو وهو بيغني وسط الاشرار، وكمان بيعمل حفلة في البيت وبيحضرها اخوه درو ووالدته وكمان الدكتور نافاريو وكمان المانيوز. واخيرا بيبان على جرو انه هو سعيد جدا، وده بعد ما فهم ان عيلته هي سبب قوته الحقيقية وقدر انه يحقق التوازن بين حياته العائلية وبين شغله كعميل سري. وكده يكون انتهى فيلمنا. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة.